ولا ذلك. ما يمكنش ما توجدوش هاد الوصفة لوليداتكم. لسان الطير، الدجاج، العطريه، التويمه، فيها جميع المكملات الغذائيه، بالصحة والراحه. شوفوا معي الحلقه. زويته بلديه، زبيده، دجاج درت له شوية ديال الفلفله الحمراء، بابريكا، شوية ديال الابزار ومليحه. ناخدو الدجاج ديالنا باش غنصلحو عاوتاني هاد la sauce. نزيدو طريف ديال الزبده، بصيله مشلضه، champignons، تويمه محكوكه، جوج دريسات، ونزيدو شوية البروكولي، مليحه، ونبوسو ليدينا والله يرحم لاله. زلافه الارب ديال لسان الطير. شوفوا لي التعليكه، عاد غنزيدو دابا ال bouillon ديال الدجاج. دابا غنزيدو les épinards باش تعطينا اللذة، ونخليوها طيب على الاقل واحد 13 ولا 15 دقيقة ونرجع لكم. من بعد 5 دقائق مطيشه concentrée، ونحركو ساعة ساعه. غنزيدو شوية ديال la crème، وهاد التعليكه الكبيرة ها هي بارميزون. ويلي ويلي ويلي، دابا عاد غتشوفوا لي التعليكه كي دايرة. الله الله الله. نزيدو الطريفات ديال الدجاج، وما ننساوش هاد المريقه. اخر عملية اقتصاد المعدنوس. وهاد الوصفة اللي تتحمق باللذه قدمت لكم من طرف اسواق السلام. الحمد لله على هاد الشيء، وقسما بالله راحة البال والطمأنينة تتنزل على بنادم. Alors راني شفت الشهيوات اللي طلبتيو لي، شحال د الناس طلبوا لي الشهيوه ديال اللسان. او غدا غادي ندير لكم اللسان بالحمص. الله يرحمك يا لاله، كانت تدير واحد الشهيوه وبالكمون والسمينه بلديه والزعفران شعره. غادي ندير لكم واحد la recette ديال اللسان، هادي ما عمري درت هاد la recette، واني غدا ان شاء الله غادي تاكلوها عند الشيف كيمو. وكي جاتكم الطابليه ديالي هذيك كنت جبتها معايا من الميريكان، غزاله غزاله، خديتها من والت ديزني، تتحمق. شنو مكتوب فيها؟ Ralph Lauren. هاي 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 Ralph Lauren، هاي هاي على كيمو ب Ralph Lauren. المهم اي واحد بغى شي شيوه يكتبها لي باش غدا ما كاين غير حد النشاط. مرحبا بكم. وبغيت نقول لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم هاد السيمانة غادي يكونوا غير ديال الشيوات. راني موجد لكم اللحيمه بالخرشوف، موجد لكم الفول منقوب، موجد لكم فول قناوه، فول قناوه بالخليع. ويلي ويلي الله يرحمك على لا مازال عيان عباد الله. السعله اعطيونا شي دواء السعله مزيان. الاطباء صحابنا فينكم الاطباء؟ عطيونا شي حاجة باش نتعالجوا، راه ما بغاتش بعد مني هاد السعله هادي. لا لا ساعة الصباح، لا لا الله يحفظكم. هادشي هاد السعله كنديرو فيها. المهم السيمانة الاحتفالات ديال الاكل ان شاء الله ديال الشهيوات ديال كيمو.